والله الذي لا إله إلا هو الرحمن يا الله، الرحيم يا الله، الملك يا الله، القدوس يا الله، السلام يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، المتكبر يا الله، الخالق يا الله، البارئ يا الله، المصور يا الله، الغفار يا الله، القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله. الله العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم، الودود المجيد الباعث الشهيد، الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد، الشهيد يا الله، الحق يا الله، الوكيل يا الله، القوي يا الله، المتين يا الله، الولي يا الله، الحميد يا الله، المحصي يا الله، المبدئ يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله، المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله،
المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع المانع الضار النافع النور الهادي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ربي له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان ربي له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان إذا دعوت فادعو الإله وإن استجرت فلذ بالله إذا دعوت فادعو الإله وإن استجرت فلذ بالله ما لنا مولى سواه عفو كريم ورحمن ربي له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان ربي له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان اتق الله وله اصبر فالصبر في العقبى حميد اتق الله وله اصبر فالصبر في العقبى حميد وتزود علما وبيانا من السنة والقرآن ربي له الأسماء الحسنى تسبح